صباح الخير عليكم. Azul fellawen. نقول je m'excuse pour la vidéo تاع la vidéo تاع تشاباتي، راح نعاودها. كاين خلل في المونتاج. دوك ندير لكم مقادير. عندي 500 غرام فرينه، عندي جوج هكا مغارف كبار تاع yaourt nature. واش ها واش كاين؟ واش هذا شي دجاج داخل شطح كي دجاج تخدم تسرا كويس، sinon تفغى القوم. غنجيب تمقران تونت، مغرفه كبيرة تاع خميره تاع الخبز، شوية ملح، شوية سكر، ها جوج معالق كبار، جوج مغارف كبار تاع الزيت. انا درت زيت الزيتون هاوليكم، والماء للعجن، ماء دافئ للعجن. نعاود، عندي مغرفه كبيرة تاع السكر، شوية ملح، مغرف كبيرة تاع خميره تاع الخبز، جوج مغارف كبار تاع yaourt nature، 500 غرام فرينه، جوج مغارف كبار تاع زيت. انا درت زيت الزيتون، نتوما لكم الاختيار. نجمعوها بالماء الدافئ، نخلط كاع المقادير، نديروها عجينه، نوليو نشوفو نوليو. بعد ما لميت العجينه، نوريك كيفاش ولات la pâte تاعي متماسكه. نوريك، ما ديروهاش بزاف بزاف، ما ديروش بزاف الماء. voilà، لميتها برك هكذا، نخليوها ترتاح تخمر، ومن بعد نعجنها، ومن بعد نوليو نشوفو كيفاش نديروها. voilà، درتهم هكذا قريصات. كي طلعت la pâte تاعي، عجنتها deux fois، خليتها ترتاح deuxième fois، ومن بعد قسمتها، داروا لي 7 كيما المرة اللي فاتت. درتهم هكذا قراص هكذا. دوك نطيبهم، بعد نوليو نشوفو كيفاش. اليوم ندير لكم la sauce algérienne. رايحة دير هذيك l'omelette. la dernière fois درت لكم كل وحده بوحده، comme الوقت ضيق، الولاد يروحوا l'école، درت هاي une grande omelette هكذا. درت البيض، شوية ملح، درت البصل هكذا. شوفوا، دوك نزيد له ال pâté من الفوق. voilà، درت شوية ملح، فلفل كحل، شوية pâté، نخليها تطيب، ومن بعد نوليو نشوفوا كيفاش نديرو la sauce algérienne ونعمرو الخبيزات. دوك نديرو la sauce algérienne. درت هنا كاس معمر تاع كاس تاع مايونيز، جوج مغارف هكذا صغار تاع الهريسه، كما تحبوه الهريسه، كما تحبوا على حسب الذوق تاعكم. نزيدو هكذا بصله صغيرة râpée، رابيتها. voilà، هكذا نزيد لها شوية راس الحانوت، voilà، باش تولي نكهة جزائريه. نزيدو لها مغرفه تاع زيت الزيتون، شوية ملح. elle est prête باش نديرو لها نديروها فوق الشاباتي تاعي. هاي la sauce algérienne تاعي واجده، هاي الشاباتي تاعي واجد. donc نديرو هكذا la sauce algérienne تاعي لتحت. voilà، نديرو هذا لومليت تاعي واجده. نديرو لها فروماج. هاد الخطرة درت fromage portion، ديروا واش تحبوا نتوما. هاد dernière fois درت فروماج هذاك تاع les sandwichs. نزيدو ال thon هنا، نغلقوها هكذا. اذا حبيتي ديري تبريسيهم ب la pâte، ب l'appareil تاع ال panini، sinon هكذا مع les frites يجيو هايلين للولاد. نكملوا بقية الخبيزات مع نوليو. voilà les filles، الشاباتي تاعي واجد. درت avec les frites هكذا، درت جوج deux assiettes. voilà، هادي la sauce algérienne في الوسط pour accompagner. ان شاء الله تعجبكم الطريقه. سمحوا لي على la dernière fois حذفت la vidéo parce que كاين شوية غلطنا في المونتاج انا ووليدي. ان شاء الله تعجبكم الوصفه. on s'excuse encore une autre fois. الكيك نعاودو تاني، على بالي عجب بزاف ناس. هذيك اللي قالتني على الكسرة ان شاء الله نلبي الطلبات تاعها، ندير لكم الكسرة تاعنا. نقول لكم الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.